السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أقوى معلم في الدنيا، المعلم للصيانة. فيديو جديد اليوم باش نركبوا كربيراتور من شار الأشجار باش نركبوها في السونتروا. فيديو فريد من نوعه، نتحداك تلقى فيديو. اكتب في الريشيرش في اليوتيوب تركيب من كربيراتور من شار الأشجار في السونتروا، ولن تجد إلا فيديو المعلم للصيانة فقط. نقطة، انتهى. اليوم الكربيراتور هذيا باش نركبوها في السونتروا. تنقلكم علاش باش شنو الأدوات اللي نستحقوهم. عندنا الجورج متاع الكربيراتور هذيا متاع المنشار الأشجار، نستحقو باق بلاستيك هكا ولا حديد ما يهمش، المهم باق الديامتر متاعها 12. نستحقو ديريت، عندنا هذايا غلكشة متاع ديريت، هذايا متاع ماء متاع نيترو. أي ديريت أي كاوتشو كيما نكا يدخل في البيبة متاع السونتروا. هذا متاع ديريت متاع ماء متاع نيترو، قصينا منه لكشة. الطريقة اللي باش نركب بها أنا اليوم كربيراتور من شار الشجر في السونتروا ماهيش موجودة، وما طريقة يعني جديدة ابتكرتها أنا. أغلبية اللي يركبوا الكربيراتور من شار الشجر في الموتور يعمل يركبها بنفس السيستم العمل متاعها، بنفس السيستم اللي تخدم به في منشار الشجر. يعمل موديفيه في الكارتير وينقب الكارتير ويعدي ديريت للبومب هذيا التسبيري، لانه كما قلت لكم انا شرحتها الكربيراتور من شار الشجر في فيديو كيفاش تخدم وكيفاش فيها بومب تجبد ليسانس وكل شيء شرحته. تلقاو الفيديو في اليوم، مانيش باش نطول عليكم الفيديو هذا. مختصر الحديث، البومب هذيا باش نستغناو عليها. ريت هذيا هي الكلابي، كي نحيوها البومب ما عادش تاخد منا. البومب هذيا موجودة في كربيراتور منشار الشجر، علاش خاطر في المنشار يبدا الريزرفوار يبدا لوطا من الكربيراتور، فلازمها بومبا باش تسبيري ليسانس. بالنسبة للسونتروا ما نستحقوهاش، علاش خاطر الريزرفوار جاية فوق الكربيراتور، الريزرفوار من فوق الليسانس بطبيعته باش يهبط مضغوط للكربيراتور، يعني ما نستحقوش بومب تجبد ليسانس. فيه واضحة العملية واضحة، يعني نحيو الكلابي هذيك نستغناو عليها. توي كنركبو الجورج هذايا، الجورج هذايا متاع الجورج الدوريجين متاع كربيراتور من شار الشجر، قصيناها وركبوها بالطريقة هذيا في بلاصتها لهنا. تويك برشا يتسائل يقولك علاش باش نركبها انا الكربيراتور هذيا في السونتروا، اسكو هي خير من الكربيراتور الدوريجين؟ السؤال هذايا تنجاوبكم عليه من بعد. توا نحبوا 1000 لايك، 1000 لايك للفيديو. الفيديو هذايا تستاهل 1000 لايك، تجاوزناها. الفيديو هذايا تستاهل 10000 لايك. توا من 10000 لايك وانتي طالع، وكانك ماكش مشترك ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك جديد، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. باهي هاكا ركبنا الجورج سيء. الجورج هذايا ما تدخلناش في البيب صغيرة، ما تدخلش في البيب تاع سونتروا، لازمنا نعملوا حلقة وصل تربط ما بين الجورج هذايا وما بين البيب تاع سونتروا. شنو باش نعملوا؟ باش ناخذوا الباق اللي قلت لكم عليها. الباق هذايا من داخل الديامتر متاعها يبدا 12، على خاطر كربيراتور من شار الشجر 12 نفسها، يعني نفس الديامتر متاع الكربيراتور الدوريجين متاع سونتروا. باهي تويك نركبوا الديريت متاع الماء هذا ديريت نحيناه من كاوتشو متاع نيترو متاع ماء. بون هو جوست فيكساسيون، معناها تنجم انت تجتهد وتعمل حاجه ما خير، يعني فما حتى مشكل. هذا جوست فيكساسيون يربط لنا ما بين الكربيراتور والجورج متاع السونتروا والبيب متاع السونتروا. باهي تويك ناخذوا ديريت كاوتشو سونس، قصوا منه لكشه صغيره بريسك يعني 2 ملم 4 ملم ماكسيموم. نسكروه من شيرة ببولون رقيقة بفيس ولا بولون، نسكروه من شيرة. باهي خلنا نكونوا واضحين، برشا يتسائلوا يقولك الموديفيكاسيون تاع اليوم شنو الهدف منها. كمل الفيديو للآخر. الديريت هذا نسكروا به الفوقانية. كما تعرفوا كربيراتور من شار الشجر فيها زوز ديريتات، زوز بلايص متاع الكاوتشوات. واحد منهم نسكروه الفوقاني هذا متاع البومب، هذا اللي خدم لنا البومبا، نسكروه ناخذوا ديريت نحطوا فيه بولون ونسكروا به البلاصه هذاك باش يخدم لنا بيرج، نوليو نبرجيو به الليسانس.
فهمت؟ كي نركب الكربيراتور نحيه نخلي ليسونس يهبط ومن بعديك نسكر. باهي الكربيراتور هذايا متاع منشار الأشجار قداش سومها قداش تعمل؟ هذايا تعمل 25 دينار، 25,000 هكاهو. هذي كربيراتور متاع موتور متاع منشار الأشجار الشنوة، سومها 25,000. كربيراتور متاع الدوريجين متاع السنتروا سومها حكاية 100 دينار، يعني هذايا سومها ربع. باهي سومها رخيص هو اللي باش يخليني نركب الكربيراتور هذايا. لا مش كان السوم، كمل الفيديو للآخر. الكربيراتور هذايا فيها برشا اوبسيونات. تويك عندي الكابل هذايا باش نتستي بيه نركبه في بلاصة الاكسيلاتور. فيديو اليوم بث تجريبي، اليوم باش نتستيو جيست تيست. معناها الكابل هذا ركبناه في بلاصة الاكسيلاتور باش نكسيليريو بيه. فيديو اليوم جيست معناها باش نجربو، باش نركبو الكربيراتور في البلاصة ونجربوها كيفاش تخدم. وربما في حلقة قادمة نركبوها في المانيت وكل شيء. في جزء قادم، الجزء الثاني من الفيديو هذايا نركبوها في المانيت، نولي نكسيليريو بالمانيت متاع السنتروا عادي. اليوم يعني باش نركبو كابل وسرتير هذايا باش نحطو فيه كعبة رايون جيست معناها باش نخدمو هكاهو. معناها باش نجبد كعبة الرايون، نحط السرتير، نخدم الموتور، نرجع السرتير ونكسيليري بالكابل جيست باش نوريكم الموتور كيفاش تخدم جوها باهي. وفي حلقة قادمة في الجزء الثاني للفيديو هذايا نكملو نركبوها في المانيت ونعملو بها دورة وجوكم أحلى جو. كي باش تدخل الوصف متاع الفيديو هذايا باش تلقى برشا ليانات متاع فيديوهات. فيديو شرحت فيه طريقة عمل كربيراتور منشار الشجر. فما فيديوهات شرحت فيها من طريقة ريجلاج متاع فيسات الهواء هذوما وكيفاش برشا يغلطوا الغفاصة يقولوا فيس هواء وفيس متاع ايسانس، ووضحت فيه العملية. باهي تويكا باش نركبوها في البلاصة. حانت لحظة الحقيقة، تويك الكربيراتور باش تركب في السنتروا. نركبو خيط ليسانس أول حاجة، الديريت الكاوتشو متاع ليسانس نقصو منه شوية، الخشم متاعو واسع، نحيولو الخشم الواسع ونركبوه باش يشد في البلاصة ما يتنحلناش ما يتملصش. باهي تويكاش باش نعملو، تويكا ندخلو الكربيراتور ندخلوها في الجورج. قبل هذايا نبرجيو كيما قلت لكم نحيو الكاوتشو اللي سكرناه ببولون حتى كش يخرج ليسانس، تتعبى الكربيراتور بليسانس تتبرجل وبعديك نرجعو نسكروها بالطريقة هذه طريقة سهلة وبسيطة. علاش نصعبو فيها وهي سهلة؟ فما برشا يتفلسفوا كي يجي باش يركبوا الكربيراتور هذايا في موتور يركبوها بنفس السيستم اللي تخدم به في المنشار. يعمل نقبة في الكارتير ويعدي زوز ديريتات، وديريت للبومبا وديريت للليسانس. هذه طريقة سهلة وبسيطة. نستغناو على البومبا، نسكروا بلاصة البومبا وتولي بيورج نبرجيو منها ليسانس، وبطبيعته الريزرفوار متاع السنتروا جاي الفوق، ليسانس يهبط للكربيراتور وحده. معناها عملية سهلة وبسيطة. هاكا ركبت الكربيراتور جوها باهي. مشكلة الكربيراتور متاع السنتروا كي تقدم ولا حاجة تولي ما عادش ترنتي، وبرشا معناه يسخنوها وينحيلها الروح ويصلحها وساعات تنجح وما تنجحش. بالنسبة للكربيراتور هذايا بالفيس هواء متاعها جوها أحلى جو، يعني تركح فيس الهواء ترجلج عبارة سكوتير. الكربيراتور هذايا معناها ريجلاج متاعها تركحلها ريجلاج متاعها جوها باهي ما تخاف من شيء. باهي تويكا ما بقالنا كان باش نديماريو الميكانيك. باش نعملو ريجلاجات للفيسات الريجلاج هذوما الهاش والال. هذوما ريجلاج واحد متاع السرعات العالية والاخر متاع السرعات المنخفضة. برشا غفاصة وبرونتيات يغلطوا فيهم، لأنه الشائع والرائج يعني أنه يقولوا فيس متاع ايسانس وواحد متاع هواء، والمعلومة ذيك غالطة. ووضحتها في أكثر من فيديو، عمل جزء أول وثاني وثالث. الجزء الثالث تكرزت فيه وسبيت معناها بالرسمي خاطر شيء ينطق.
تويكا باش نعملوا الريجلاج نتاعنا. كما قلت لكم في فيديو حكيت زاد انه الريجلاجات هذوما عكس السكوتير. هذوما كي تنقص كي تكبس فيهم معناها تنقص ماكلة ليسونس، كي ترخف تزيد ماكلة ليسونس، معناها عكس السكوتير. السكوتير كي تكبس تزيد ماكلة ليسونس، كي ترخف تنقص ماكلة ليسونس. السكوتير تلقى فيها فيس هواء واحد، هذوما زوز فيسات، وهذاك الفوقاني متاع لارونتي هذا اللي نكبس فيه توا متاع السرعات المنخفضة ال، هذا اللو، وهذا متاع لارونتي الفوقاني هذا خاطي، هذا نقص لارونتي. كي نكبس متاع السرعات المنخفضة يزيد لافونس يزيد اوتوماتيكمون، ولي نرخف انا نرخف الاخر. وفيهم الريجلاج متاعهم تحدثت عليه في الفيديوهات اللي باش تلقاو ليناتهم الكل في الوصف. مش باش نزيد نطول عليكم، نكملوا الريجلاج. وموتورنا جوها باهي. باش نعملوا جزء اخر للفيديو هذا باش نكملوا نركبوها معناها كومبليتمون، نركبوها في المعنات ونخدموها. الفيديو هذه لازمها توصل 3000 لايك باش نهبط الجزء الثاني اللي باش نحكي فيه على الاوبسيونات اللي يميزوا الكربيراتور نتاع منشار الشجر ويميزوها على الكربيراتور العاديه نتاع السنتروا ونتاع الموتور بصفه عامه. تويكا انسى المرض، لا عاد هاي ما حبتش ترنتي، لا هاي نحيلها الروح، شعلها سخنها. تويكا معناها جونا احلى جو. الكربيراتور هذا يسخنها مولاها ذابت. فيديونا اليوم سيئين، نتقابلوا في فيديو جديد، الى اللقاء.